من آدم جئنا ومن حواء الرحمة أجمل ما فينا، نعطف ونحب ونشتاق تتشابه جل أماكننا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير معلم البشرية أجمعين، قدوتنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم بالجود والكرم. صدق حين قال: أيما مسلم أطعم مسلما على جوع أطعم الله من ثمار الجنة. جزا الله السيدة خول البدري وحفظها الله، وجزا الله المتبرعين عنا وعن شعب غزة خير الجزاء. حاضرنا واتينا بنو حواء معا شركاء على قيم نبينا، بعدل الله نقيم حياة. بحاضرنا واتينا بنو حواء معا شركاء على قيم نبينا، قيم كبرى لما نعليها تعلينا. قيم واحدة تجمعنا.